السلام عليكم. يا ترى في فرق لما اجي اقول I like pizza عن ان انا اقول I love pizza؟ ويا ترى في فرق لما اجي اقول لحد I like you عن ان انا اقول I love you؟ اكيد طبعا في فرق، والفرق ده هنعرفه في الفيديو ده. The differences between verb like and verb love. ويا ترى لما اقابل حد جديد اقول له I like you ولا I love you؟ خليك معايا لحد اخر الفيديو. انا عبدالرحمن رمضان and you're watching letstalk. فعل لايك والفعل لاف فعلين مهمين جدا في اللغه الانجليزيه، بيعبروا عن حبك لحاجه او لشخص، اكيد طبعا بدرجات. طب يا ترى ايه الفرق اما اجي اقول مثلا I like English وما اجي اقول I love English؟ التعبير الاولاني لما اقول I like English معناها ان انا بحب الانجليش زي اي حاجه تانية. لما اجي اقول I love English، love هنا بتعبر عن حب فيه شغف، حب كبير. اولا تعالى نبص على verb like. like معناها يحب، لما اجي احطها في الماضي بتبقى كده liked. وعلشان verb like منتهي بالساوند K، لما بنضيف له دي بتنطق ت. so I liked مش I liked. يعني لما يكون لسه خارج من السينما واللي معاك يقول لك how was the movie، يعني الفيلم كان اخباره ايه؟ I liked it يعني انا حبيت الفيلم. verb like لما يجي مع singular subjects like he she it اللي هو الفاعل المفرد بنضيف له حرف ال S. so he likes pizza، ما ينفعش اقول he like pizza، no. so he likes pizza، she likes pizza، it likes pizza. اما مع باقي الضمائر فبتبقى like لما بتكلم عن حقيقة، وبتبقى liked لما بتكلم عن حاجة في الماضي. يبقى verb like لما باجي استخدمه للتحدث عن حقيقة، حاجة بحبها، بتكلم عن نفسي بقول I like. ولما باجي اقول انا حبيت حاجة في الماضي I liked. ما تنساش دي بتنطق T. ولما باجي استخدم he she it بضيف لها حرف ال S عشان تبقى likes. اما لما باجي اتكلم عن الماضي ف liked اللي هو احبه بتاخد كل الضمائر، يعني ينفع اقول I liked وينفع اقول he liked وينفع اقول she liked وينفع اقول they liked. like برضو ممكن نستخدمها في informal conversation او في المحادثات الغير رسمية، بمعنى عامل كده زي هي دي ترجمتها، وبستخدمها بالمعنى ده لما بحب اشرح حاجة انا ممكن اكون مش عارف اسمها، وممكن اكون يعني بحاول اشرحها بالقدر الكافي. بمعنى انا مثلا لما يكون قدامي طبق مثلا let's say تشيز كيك، وتشيز كيك دي مثلا اول مرة اجربها، تمام؟ فانا بقول مثلا it's like so delicious. شفت انا قلت ازاي؟ it's like pause so delicious، يعني دي عامله زي كده، يعني لذيذه جدا. كلمه like بنستخدمها بالمعنى ده كتير جدا في الانجليش، بس ما تنساش وانت بتقول it's like or I'm like في pause بعدها. I'm like so happy، انا زي كده مبسوط جدا. لما تيجي توصف حد غالي عليك let's say مثلا والدتك، خلينا نقول والدتك مثلا غاليين علينا كلنا، عايز اوصفها بكلمات بس كلمات مش حاضره في ذهني. يعني لما اجي اقول مثلا والدتي دي عامله كده زي كل حاجه في حياتي، احنا بنقولها طبعا في العربي كتير جدا، فبالانجلش نفس الكلام، بتقول my mom she's like my whole entire world. my mom she's like my whole entire world. في pause كده حصل بعد كلمة like، يعني هي عاملة كده زي حياتي كلها أو العالم كله بما فيه. وده برضو كان استخدام من استخدامات كلمة like، واللي بنستخدمها كتير جدا في المحادثات اليومية. نخش بقى على verb love. love إنك تحب حاجة بشغف، ولكن استخدامها بيختلف للموقف نفسه. يعني انت لما بتقول مثلا I love the movie او I love this movie، انا حابب جدا الفيلم ده بدرجة فيها شغف كبير جدا، بتبقى اقوى بكتير لما تيجي تقول I like the movie. يعني انا مش بمنعه، يعني انا عادي بحبه زي اي حاجة تانية يعني. لكن كلمة love لما تيجي تستخدمها مع اشخاص، هنا لازم نكون a bit careful، يعني حريصين شوية. اولا تعالى بص للاطفال مثلا. الاطفال او اطفالنا احنا we love them we don't like them، يعني احنا اطفالنا دول بنحبهم حب بشغف، حب حقيقي، مش مجرد ان احنا معجبين بيهم، تمام؟ فلما ابنك او بنتك مثلا يدخل ينام مثلا، حتى بتسمعها في الافلام الاجنبي كتير جدا، بيقول لك ايه I love you sweetie، I love you too mom، or I love you too dad. فكلمة love هنا بتعبر عن حب حقيقي وصادق ما بين البيرنتس الوالدين والكيدز او الاطفال. فلما ابنك تيجي تقول له I love you baby،
مش I like you baby okay or I love you sweetie مش I like you sweetie. لأن علاقة ال parents بالkids تبقى علاقة فيها حب صادق وحقيقي. بالنسبة للأشخاص الكبار بقى، لما تكون في حد لسه متعرف عليه جديد، لسه مفيش فترة خطوبة أو فترة جواز أو أي حاجة، ما ينفعش انك تقول I love you على طول، لان like you're literally gonna scare them away. يعني انت حرفيا كده هتخوفهم منك، لان في ال perfect world ما فيش حد بيحب حد قوي كده من اول نظرة زي ما بنقول. يعني المفروض الموضوع ممكن يخوفهم قوي، لان كلمة love عند الاجانب بيبقى من الاخر كده بتتقال بعد الجواز، يعني if you know what I mean. فلما تكون معجب بحد ما ينفعش تقول I love you، انت المفروض تقول I like you. I like you هنا معناها انا معجب بيك، انا معجب بشخصيتك او معجب بالكاركتر بتاعتك. بالنسبه للرجاله في الويسترن كالتشر نادر جدا لما بتسمع اتنين رجاله بيقولوا لبعض I love you، ما بتحصلش كتير يعني، الا لما يكون الشخص اللي بتقال له الكلمه دي عمل حاجه سوبر واو، يعني حاجه كده اللي التاني ما يقدرش ان هو ينساها. يعني فعلا ممكن تسمعها في الموفيز مثلا، هي love you man I love you man، دي معناها يعني انا فعلا مقدرك جدا لدرجه ان انا اقول لك I love you. انما في الحقيقه الرجاله طبعا بتقول I like you or I like your personality or I like your character I like you. ففي نهاية الحوار ده لما تيجي تقول لحد I like you معناها ان انا معجب بيك، لما تيجي تقول I love you means that you mean it، يعني انت فعلا ناوي انك تاخد الريليشن شيب دي to the next step، انك تاخد الريليشن شيب او العلاقة دي للخطوة اللي بعد كده، والخطوة اللي بعد كده المفروض تكون الزواج. فبليز بليز بليز مش اي حد نقابله ونروح نقول له I love you اوكي. انت لو معجب بالشخص ده بتقول I like you or I like your personality، لان مجرد ما انت تقولها هم في دماغهم بيقولوا ايه الواد اللي بيحب على نفسه، يعني انت لحقت يا عم سليمان. verb love لما باجي استخدمه في الماضي بقول loved I loved the movie I loved the movie، يعني انا حبيت الفيلم جدا. ولما باجي استخدمه مع singular subject او الفاعل المفرد زي he she it بقول he loves ice cream. he loves ice cream معناها ان هو بيحب الايس كريم جدا بدرجة كبيرة جدا، وانا بتكلم هنا عن حقيقة علشان كده ضفت حرف ال s. so he loves ice cream it's the same exactly she loves ice cream و it loves ice cream. ودلوقتي تعال ننهي الفيديو بالطريقة المعتادة. So those were the most common differences between the two verbs like and love, and I hope that you guys know now when and how and with whom you can use the right verb at the right situation. And at the end, I would love to thank you so much for your precious time watching the video till the end, and I hope you've learned something new today. And only if you like the content, press subscribe not to miss any upcoming videos. So thanks very much again, and have yourself a wonderful day. Peace now.